عبر مدرب الترجي الرياضي نبيل معلول عن أمله في عدم معاقبة جماهير فريقه خلال مباراة نصف نهائي دوري أبطال إفريقيا أمام الأهلي المصري. وفي إجابة على سؤال بوابة تونس بشأن فرضية اللعب دون جمهور أمام الأهلي على خلفية أحداث الشغب في مباراة إياب ربع النهائي، لم يخف معلول تخوفه من العقوبة المحتملة قائلا: أتمنى ألا يحصل ذلك لأن وجود الجمهور يدفع اللاعبين لتقديم أفضل ما لديهم. وعن مواجهة الأهلي، قال نبيل معلول إن المباراة تقليدية في القارة وهي من أفضل المباريات في المسابقة. وأضاف مدرب الترجي أن المباراة متكافئة تتساوى فيها حظوظ الفريقين، باعتبار أن كل فريق يعرف أدق التفاصيل عن الآخر، وأن الأكثر جاهزية هو الذي سيكسب المباراة حسب قوله. ويلتقي الترجي الأهلي في ذهاب نصف النهائي يوم 13 ماي القادم.